بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في لقاء يتجدد مع حضراتكم دائما. نحاول أن نسير بعض النقاط، نتكلم في بعض الأمور اللي إن شاء الله يكون فيه نفع فيها لينا ولحضراتكم. النهاردة هحكي لحضراتكم قصة حصلت في إحدى الدول. أحد الجامعات اللي بتدرس علم الإدارة استدعت أحد رجال الأعمال المشهورين جدا وطلبت منه أن يلقي محاضرة على طلاب السنة النهائية في الجامعة دي أو في الكلية دي. دخل المحاضر ودخل بسرعة مع الشنطه بتاعته، حطها على البنش، قال لهم انا بعتذر منكم، انا الجامعه طلبتني عشان اديكم المحاضره دي، اللي ما كانش عندي وقت ان انا احضر برزنتيشن كويس او ان انا احضر يعني محاضره كويسه، فبالتالي انا هحاول اديكم خلاصه خبرتي في السيشن اللي انا بعمله ده. حد فيكم عنده استعداد يساعدني؟ بص للناس، عدد بسيط جدا رفع ايده ان هو ممكن يساعده. قال لهم طيب كويس. طيب خرج ورقه من جيبه وقال لهم ده شيك الجامعه قالت هتديهولي او صرفتهولي مقابل المحاضره اللي انا هديها لكم ب $1000. انا هظهر الشيك دوت او هظهر الشيك ده اكتر واحد فيكم هيعمل حاجه هطلبها منكم دلوقتي، هخلي الشيك ده باسمه. مين عنده استعداد يساعدني دلوقتي؟ كل الناس رفعت ايديها. قال لهم بس هو ده اللي احنا بنسميه التحفيز او الموتيفيشن، ان نخلي للناس في باعث او في حاجه تحسهم، في حاجه تدفعهم ان هم يعملوا الحاجه المطلوبه منهم، اللي بنسميها الباعث او الدافع او الحافز. طيب ايه المطلوب دلوقتي؟ قال لهم دلوقتي انا هدي الشيك ب$1000 دوت لاكتر واحد فيكم هيرفع ايده لاعلى مستوى. طبعا اول ما قال كده كل الناس رفعت ايديها. قال لهم كويس، هو ده اللي بنسميه التنافس، ان كل الناس ترفع ايديها وتحاول تشترك. فبدأ كل واحد يرفع ايديه ويبص اللي حواليه، ايدي اعلى ولا مش اعلى. قال لهم كويس، هو ده التنافس اللي انا عايزه. فجأة طلع ولد قصير وقال له حضرتك طب انا ذنبي ايه؟ انا قصير برفع ايدي مهما ارفعها مش هبان، فاعمل ايه دلوقتي؟ قال له حضرتك مين قالك ان الحياة عادلة؟ في الحياة فيها كده وفيها كده، لازم حضرتك تشوف لك حل، مش كل القدرات التنافسية للناس متساوية. فجأة الولد ده قام وقف على البنش ورفع ايده بقى اعلى ولد. قال لهم برافو، ده اللي اسمه التفكير بره الصندوق، ده التفكير الخارج الصندوق، التفكير مش الاعتيادي، مش التفكير النمطي الطبيعي، ده تفكير خارج الصندوق، اوت اوف ذا بوكس زي ما بيقولوا. فده بيفكر تفكير كويس، دي حاجة كويسة. بس في نقطة، التفكير خارج الصندوق ده ما بيستمرش كتير. ليه؟ لأنه بعد كده الناس كلها بتعمل نفس القصة وما بيبقاش خارج الصندوق، بيبقى هو الصندوق نفسه. فطبعا مصداقا لكلامه طلع كل الناس وطلعت على البنش وابتدت تقف، فرجع الولد تاني القصير بقى أقل واحد فيهم، وأصبحت العملية هنا كده إيه برضو، كل الناس بتعمل نفس الحكاية، فأصبحت التنافس كده مش مظبوط. شوية وابتدت الناس تساعد نفسها انها تطلع وتشيل بعض عشان تبقى اعلى. طلع الولاد اتكونوا المجموعات، بقى كل 3 4 مع بعض يشيلوا بعض عشان يوصلوا لأعلى حاجة. قال لهم برافو، ده التيم وورك او العمل الجماعي، ان الناس كلها تتكاتف وتفكر وتشتغل وتحاول تطلع المطلوب منها، ده اسمه العمل الجماعي. بعد شويه، بعد ما الناس لقت نفسها كده وبرضه الموضوع مش ماشي مظبوط، لان في برضه تساوي، وده يعلى شويه وده ينزل شويه، احنا قلنا اللي هياخد الجايزه هو اللي هيبقى اعلى واحد وارفع اكتر واحد رافع ايده فوق. طلع من مجموعه من المجموعات واحد وابتدى يظبطهم، وخلى الناس اللي وزنها تقيل تحت عشان ما تتعبش اللي فوق، والناس اللي وزنها اقل وعلى حسب الطول وعلى حسب الوزن وعلى حسب ظبطها، فطلع بقوا واقفين كويس. فقال لهم برافو، دي اسمها القياده. فبدون قياده، بدون ليدر، بدون واحد ما بيحدد ويقرر ايه اللي يتعمل وايه اللي ما يتعملش ويظبط الاداء، مش هيبقى فيه انجاز. طلع الولد دوت ظبط المجموعة، فعلا بقت ايديهم اعلى ايد، بقت هم دول اللي المفروض يكسبوا $1000. قالوا له يا دكتور احنا اعلى ناس، احنا كلام من ده، احنا اللي المفروض نكسب $1000. خد الدكتور الشيك وحطه في جيبه وقال لهم الى الدرس الاخير اللي عاوز اقوله لكم، مفيش حد بيتعلم حاجة مجانا، وانا كراجل استدعوني وطلبوا مني ان انا اعلمكم حاجة، فانا لازم اطبق المبدأ الاخير وهو المكسب. انا علمتكم، انا افدتكم، مفيش حاجه فور فري، مفيش حاجه مجانا. وخد الشيك ومشي. هي دي الحياه، هي دي الحياه. وافقت على كلامي او اعترضت، هو مش كلامي، هي مجرد قصه او وجهه نظر بيطرحها احد الباحثين او احد المفكرين، لكن هي دي الحياه. ليست عادله، قائمه على التنافس، مفيش حاجه مجانا، قائمة على إن دايما تغير في نفسك وتواكب الحدث. احتمال كبير يبقى لك مكان في وسط المعمعة دي كلها. استسلمت، قعدت،
كان عندك نقص ما حاولتش تتغلب عليه وتفكر خارج الصندوق، غالبا مش هتقدر تكمل. الحياة مش عادلة، لكن الحمد لله الحمد لله لازال فيها فرص كتيرة جدا جدا جدا. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وإن شاء الله نتقابل مرة تانية في قصة تانية ذات مغزى. سلام الله عليكم ورحمته